افتتاح عالمي بصراحه. الالعاب ديال البحر الابيض المتوسط المقامه في وهران الجزائريه افتتاح عالمي، وصراحه يشرف العرب، يعني افتتاح جميل، ويعني بكل المقاييس تنظيم رائع، يعني افتتاح رائع صراحه. ديك الاحتفال بديك الطريقه كيبين الحضاره ديال العرب، كيبين يعني وكيشرف بالعرب، كيبين بان حتى العرب راه عندهم واحد البصمه. يعني بعد الافتتاح ديال اللي كان في مصر كان صراحه افتتاح ديال كاس افريقيا كان تا هو عالمي، ومن بعد كان افتتاح في المغرب تا هو اللي كان عالمي، ودابا كياتي الضوء على الجاره وخوتنا في الدم الجزائريين افتتاح عالمي. وصراحه عجبني بزاف، يعني ما يمكنش تنافق او ما يمكنش تنكر تقول باش تبين البلد ديك احسن ولا هذا لا فرق ما بين المغرب والجزائر. افتتاح عالمي، ولكن ربما اللي صار الانتباه ديالو ما عجبنيش هو انه فاش كان دخول الوفد المغربي كانت ربما البعض في الاقليه اللي هي صافره الاستهجان، يعني ربما على المغرب وكما يرمز المغرب، ولكن يعني فئه قليله لم تفسد يعني العلاقه بين الشعبين المغربي والجزائري. يعني فئه قليله جدا هي اللي كتحرض يعني على الكراهيه والفتنه وخلق فتنه ما بين الشعبين. لذلك يعني ديك الفئه بما انها قليله فما غاديش تحركنا حنايا، يعني حنايا خوت، كنبقاو خوت وديما خوت، يعني سواء الجزائريين والمغربيين ما كاينش فرق. مره اخرى مبروك خوتنا الجزائريين على ذاك الافتتاح العالمي، وان شاء الله يعني في انتظار يعني استضافه المزيد من الالعاب، يعني او التظاهرات، او بالاحرى التظاهرات العالميه ان شاء الله. هذا هو اللي كاين، والسلام عليكم.